السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نسمي بالله ونصلي على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. ونشوف بقى طيورنا ايه اللي منطوره في كل حته شويه كده. بصوا انا سايبتهم عشان عايزه انضف الاوض تنظيفه حلوه. طبعا البط انتوا عارفينه سايب على السطح على طول، ما بدخلوش ايه في اي مكان. المهم ايه، صلوا على النبي حبايب قلبي. بدعوكم للاشتراك في القناه وتفعيل الجرس واللايك يا حبايبي بالله عليكم. وطلعت طبعا الفراخ البلدي، طلعت كل ايه والصغيرين وكله. بس بدات اول حاجه بايه يا حبايبي؟ صلوا على النبي حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا ايه، بدات بالاوضه دي عند الفراخ الايه البيضه الاول. ليه بقى انا ببدا عند الفراخ البيضه؟ عشان ما انضفش في اي اوضه تانية وبعدين ادخل لهم يكون في ميكروب يخش معايا ايه وانا داخله عندهم. اكيد بتبقى ايدنا مثلا مش نظيفه، الشبشب اعزكم الله اللي احنا لابسينه ممكن يكون مثلا فيه ميكروب فيضر ايه الفراخ دي. ما عندهاش مناعه اصلا، مناعتها ضعيفه جدا. طبعا دلوقتي ايه بعد العصر، طبعا انا شايله الاكل وشايله الميه. يعني وانا بنضف شلت كله، بس الاكل مش هحطه الا بعد المغرب. اما الجو يبقى طراوه كده هحط لهم ايه الاكل. طبعا انا ظبطت كده من على الوش اهو، وحطيت رشه جير خفيفه. مش عايزه اتقل النشاره عشان الاوضه عندهم ولعه بصراحه حر، فمخففه لهم قوي ايه النشاره. وحبايب قلبي، في حد كان بيسالني في التعليقات انت فرشه ايه في ارضيه العشه؟ فرشه نشاره، والارضيه من تحت سيراميك يا حبيبتي. وفرشه نشاره عليها عشان طبعا ايه ندفت الطيور عشان رجلهم ما توجعهمش. المهم ايه، لميت بقى الفضلات اللي تحتيهم ايه وهعبيها، وهخش بقى على الاوض اوضه اوضه كده ايه اظبط. طبعا ايه هبوش بقى الاوضه دي. نضفت بقى اوضه الفراخ البيضه، هبوش بقى بقيه الاوض كده وانضفهم كلهم. انا ببوش كده ايه، وبيبقى اسهل لي لما ببوش وادعك بالمقشه على طول، احسن ما اقعد ايه لو في حاجه متكتله بشيلها بسكين في المعجون وبنضفها. طبعا ايه انتوا عارفين ان ببوش اول حاجه وبسيب ايه الاوض لما تبوش وبعدين ارجع لها تاني. هروح بقى عند الفراخ البيضه بقى ايه الفراخ البلدي، نبوش الاوضه بتاعتهم. بس نشوف ايه في بيض نجيبه بالمره عندهم. دول بقى ايه بحب اعقم لهم بقى الدنيا كده بصراحه من ساعه موضوع الافتراس ده، وانا بحب اعقم لهم ايه الدنيا. المهم ايه، صلوا على النبي حبايبي. وطبعا حطوا لنا اللايك الجميل كده بقى منكم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله. 6 بيضات وفي فرخه بيضه بره، يبقى 7 بيضات. حلوه قوي رضا الحمد لله. هنبوش بقى الدنيا كده ونبوش الصاج دوت اللي هم ايه بياكلوا فيه بالمره كل حاجه، حتى طبق البيض هننضفه، مش هنسيب حاجه لما ننضفها النهارده ان شاء الله. نضفت هنا طبعا عشان اللي بيسال يا جماعه الارضيه العيشه شيء ارضيتها سيراميك يا حبايبي، ارضيتها سيراميك باينه قوي اهي، وبنحط فوقها نشاره. بصوا يا حبايبي انا ما عنديش نشاره، دي بقى مش رمله، دي نخاله قمح، النخاله الناعمه اللي تنزل من القمح. طبعا ايه انا ما رضيتش ارميها، لما نخلت القمح اللي كان عندي قلت خليها هتنفع فرشه تحت الطيور. طبعا ما فيهاش حاجه، الاسود دوت مش سوس، ده حبه البركه، انا لقيته حبه البركه. يعني هو الظاهر ايه كان مقلب عليه حبه البركه للطيور، عشان لو سوس هيبقى صاحي وبيلعب وكده، لكن دي حبه البركه اللي هي السوده دي. فطبعا ايه فرشتها تحتهم يلقطوا حبه البركه والباقي ايه يحميهم ايه قبل ما اجيب بس نشاره عشان النشاره خلصت. كده عملت المكان ده بقى هنا الرومي اهو مهوي وجميل اهو، وقلت اجمعهم كلهم ايه كده في المكان ده. بس يا رب يحمدوا هنا وما يطلعوش بره بقى، عشان انا زي ما قلت لكم عايزه اشوف لهم مكان واهتم بيهم واحبسهم يعني كده على طول لحد بس ما يتعافوا كده ايه، واهتم بيهم في الاكل والشرب وكده اهو. قولوا لي المكان ده ايه رايكم فيه؟ حلو كده للرومي اهو، الصغير على الكبير هم مع بعض عشان بس ايه ما يتعديش من الرومي التاني بس. طبعا خلصت السطح كله اهو، نضفته بقى وظبطته، ونقلت الروم هنا في الاوضه دي، وغيرت بقى ايه الاماكن كده، ونضفت الاوض كلها زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو. طبعا هنا العشه اللي انا عاملاها للرومي الاسود اهو حطيته هنا برده، قفلت عليه وريته لكم بعد ما نضفت الاوضه. وده هنا الرومي الابيض، وهنا عندي كتاكيت البيضه نضفت برده. وهنا وهي طبعا البط انتوا عارفين سايب على السطح على طول اهو زي ما انتم شايفين. اهم حاجه السطح نضف والاوضه والاوض نطفت كلها. طلع بقى الفراخ عشان ما كنتش ماكلاهم، حبستهم تاني من غير اكل، هطلعهم بقى ياكلوا عشان ايه ميتين يا عيني من الجوع. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا انطلق، وانا عارفه ان انتم ميتين من الجوع، هجيب لهم بقى اكل، وانا احط لهم بقى ايه انا جايبه لهم قمح.
صلوا على النبي يا حبايب قلبي، حطوا لنا لايك حلو بقى كده منكم. طبعا ده قمح انا قلت لكم عليه قبل كده، اللي هو ايه فيه النخاله ده. اهو البط الحمد لله بدا ايه يلقط برده منه اهو. انا بسيبهم ياكلوا الوجبه دي كده اللي هي اللي بتاعت اخر النهار دي، ويبيتوا عليها بقى. والصبح ايه نحط علف، بس لما بحبس الفراخ بحط البط وحديه علف، ما بحطش علف وهو معاه الطيور كده. ليه بقى؟ البط بياكل في التراويح، ياكل بالنهار طالع كده الصبح بدري، لما يصحى يلاقي فيه علف قدامه طبعا هياكل وهيهجم على الاكل. دلوقتي هو جعان فعلا اهو، عشان عبال ما نضفته كده خدت وقت طويل في الاوض، فجاع بقى. طبعا فيه اللي بياكل وفيه اللي ما بياكلش، عشان هما كانوا هيبيتوا وانا طلعتهم بصراحه. قلت بقى السطح نضفته، خد فرصه اطلعهم شويه في الهواء، ايه حرام عشان بيتحبسوا فتره طويله قوي الفراخ البلدي دي. يعني بطلعهم العصريه كده، اسيبهم شويه ياكلوا وانا قاعده كده، وبعدين احبسهم لتاني يوم. ليه بقى؟ عشان ما ينفعش اسيبهم على السطح، دول بيطيروا برضو، الكبار دول بيطيروا وبيروحوا برضو زي ما قلت لكم قبل كده، بيروحوا البيت اللي جنبنا كده. وربنا يسهل ادينا ايه بنحبسهم مره ونسيبهم مره لحد ما ايه نعمل السلك بس، وربنا يسهل ان شاء الله. هعمل سلك على السور ده كده كده بالداير ده كله باذن الله كده، حتى على العشش برضو هعمل على الحرف ده كده، عشان ايه ما يطلعوليش فوق العشش كل شويه زي ما بيطلعوا. طبعا دول انا نضفت عندهم هم، شوفوا بقى مستقنيصين ازاي ومرتاحين في المكان عشان نضيف. الطيور بتحب النظافه يا جماعه، انا عايزه طيورك تبقى كويسه، اهتمي بالنظافه بتاعتهم والله. النظافه نص صحه الفراخ، نص صحه الفراخ على طول. طبعا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. البط المسكوفي والبط المولر. عندي بقى البطتين اللي هم ايه السود اللي هم واقفين اول اتنين دول جنب الدكر الكبير ده، دول بقى هختار منهم بطايه واربيها، وهلم بقى ايه الاربعه التانيين اذبحهم. بس مش هخلي الا بطه واحده، انا كنت هخلي اتنين، وبعدين قلت لا كده كده البط المسكوفي ما بيرقدش اساسا، ما بيرقدش على بيض، فهتبيض عندي واخد منها بس ايه واحط واعمل سلاله تحت الفرخ البطه اللي هي البلدي. بس يا رب تصدف ويبيضوا ايه الاتنين مع بعض، عشان ابقى اخد من هنا احط ايه هنا. المهم ايه زي ما بقول لكم كده، هاخد الاتنين اللي جنب بعض. ممكن اخلي بقى الصغننه دي، ولا اخلي التانيه اللي هناك دي احسن؟ انا عجباني التانيه اللي صدرها ابيض دي حاسه ان هي ايه اسود كئيبه كده. لا اخلي اللي صدرها ابيض دي، مع انها حجمها كبير وخايفه انا ايه، بس انا خايفه لا تكون تقيله وما تبطش. فانتوا قولوا لي ايه رايكم، اخلي البطه دي ولا اخلي البطه دي يا حبايبي للبيض؟ دول مسكوفي، انا مش هخلي غير بطه واحده، اختاروا لي منهم انتوا ايه بطه بقى منهم، اللي بتجري ورا الفرخه دي ولا اللي هي ايه جنب الدكر ده. فهي لو اللي واقف جنبها ده العالي ده دكر مسكوفي. هسيبهم بقى يخلصوا الاكل بتاعهم، وانزل انا ايه افرم شويه بصل على طول كده، عشان عايزه احط للفراخ البيضه برضو تاكل، مش هيدا الاكل من قدامها من بدري. حطوا لنا لايك جميل بقى كده يا حبايب قلبي، وصلوا على النبي. واللي بيشوف قناتي لاول مره يشترك فيها يا حبايبي. والرومي والله يا حبايب قلبي زي ما انتوا بتقولوا لي، كذا حد برضو قال لي، حد من حبايبنا في التعليقات قال لي اذبحيه، مش هي. في ناس قالوا لي يعني عالجناه باسحاب الورم، وحطي وطهري مكان الجرح بتاع السرنجه، وحطي اللهم صل على النبي مرهم مضاد حيوي وكده. وشفت فيديو تاني بيقول حطوا ايه كبسونه مضاد حيوي اديها له ايه في بقه اللي هي 500. فمش عارفه بصراحه، يعني عماله اعمل معاه كده، وبرده الرومي وشه وارم هو. فبصراحه ربنا نفسي وقفت بقى، مش عارفه هعمل فيه ايه، ربنا يسهل. متضايقه جدا عشانه بصراحه، ومتنكده عشانه، بس هعمل ايه يلا مش مشكله. المهم ايه ما علينا. بشكركم جدا على تعليقاتكم وعلى نصايحكم الجميله، وربنا يخليكم ليا يا رب. كل من بيقول نصيحه، وكل من بيقول لي بيدعي لي دعوه زي ما قلت لكم قبل كده، وبيصلي على النبي، على راسي من فوق يا حبايب قلبي. بيسعدني مشاهدتكم لفيديوهاتي وتعليقاتكم الجميله ومتابعتكم ليا، ربنا يخليكم يا حبايب قلبي.